نهاركم مربوح. كاين beaucoup de gens ولا des amis اللي عيطوا لي، قالوا لي des fois تمد des informations هكا à tort et à travers, sans fondement، بلا ما عندك معلومة متاكد. خاوتي، دوك نفهمكم comment la chaîne هادي, comment elle fonctionne. انا تجي معلومه، كي يكون المصدر تاعها موثوق نقولها. كي يكون المصدر تاعها، je répète bien، كي يكون المصدر تاعها موثوق نقولها ونبعثها لكم. انا l'information اللي نمد لكم ماهيش قران. Par exemple, il pourra y avoir des changements n'importe quel moment que ce soit في l'information elle-même, est-ce que صحيحه ولا الاخر. باش نقول لكم انا راح نجيب لكم المصدر والاخر، حنا نقصرو، c'est un passe-temps اللي رانا نجيبو باش خلينا نخرجوا على القوقعه اللي رانا فيها، les feux de forêt, les manifestations، الحراك، عمار بوزوار والزمر والاخر، باش خلينا باش نديفوليو شويه، نقصروا على البالون. انا ما جيتش لا باش نحكي لكم نجيب المصدر والمصادر وهذه وهذا قال ونجيب الجريده وهدر هدر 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 وقال حتى تكره حياتك. Non، حنا نجيبو المعلومه من المصدر تاعها بدون ذكر المصدر. خويا، انا ما عنديش الوقت باش نحكي الحكايه حياتي. لا، جينا نقصرو، نجيبو des informations, parler un peu de tout. الاخر واسمو دوكا المعلومه تصدق ولا ما تصدقش، زمان هو اللي بيننا. دوكا كيما par exemple نعطيكم par exemple على طوبال. طوبال قلنا في واحد الفيديو قديمه، قلنا بلي طوبال لو عنده فيه اتصالات مع اتحاد العاصمه، بصح ما مضاش. قلنا في اتحاد اتصالات مع اتحاد العاصمه، ما قلناش بلي مضى مع اتحاد العاصمه. Alors قبل ما تهضروا، بلا ما تكريتيكي ولا اخر، فهموا bien واش كاين. طوبال il a eu des contacts مع لافان، لافان حب يجيبو، mais دوكا او ظهر باللي طوبال او راح يمضي في الاخر في الاتحاد الليبي. دوكا يمضي ولا ما يمضيش officiellement، ربي يعلم، mais ça n'empêche بلي كاين des contacts entre les deux. Voilà، هذه هي المعلومه اللي حبيت نمدها لكم. والنزيف يتواصل في شبيبه القبائل، دوك راح لياسما ولا راح ليبيا، c'est la même chanson خوتي، la même chanson. Ça veut dire النزيف يتواصل. ياسين ملال، ليلة سعيدة خوتي.